يا صباح الفل، ازيكم عاملين ايه؟ طبعا. انا النهارده مبسوطه جدا وسعيده جدا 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 بالجو التحفه اللي احنا بقينا فيه بقالنا كام يوم. وابتدى معايا بقى بغيوم كده ومطر، وهوا، حاجات كده فعلا ترد الروح زي ما بتقول. فطبعا انا اصلا اليوم اللي قبلها كان برضو فيه هوا وغيوم وكده، بس ما كانش فيه مطر. فكنت بدأت في البيت لما رجعنا من الحدائق وقلت ان انا اعمل روتين كده في البيت وابتدي ان انا اروق. بس بصراحة الجزء بتاع غرف البنات بغرفتي بالجزء اللي جوه يعني ما كنتش صورته، لان كان عندي مشكلة ما في الموبايل، فما عرفتش ان انا اصور بيه. وكمان آه، كنت بعمل حاجات كتيرة قوي وكانت نيلي بقى بصراحة منكدة عليا، بمعنى الكلمة منكدة عليا. فما كانش ليا نفس ان انا اعمل حاجة. بقى لها كام يوم كده عمالة تقع وتتخبط وتتشلفط. ف بقها مفتوح، متعورة في بقها اصلا، وفوق حاجبها متعور برضو، واخدة كده تعويرة محترمة، فتح محترم فوق حاجبها، وحاجبها وارم. فحبيبتي بصراحة متدقلجة هي اليومين دول، فصعبان عليا جدا جدا جدا. فكانت بقى مخلياني ان انا ماليش نفس اصلا ان انا اعمل حاجه، فان انا اوريدي كنت بروق وكده، فاللي هو انت غصب عنك بقى، او كنت ناوي تروقي، خلاص انت نفسك تسدد، فانت بتعملي الحاجه، بس ايه مش قادره بقى يعني تصوير ومونتاج والكلام ده كله. فقلت خلاص يعني الحمد لله، إيه الخيرة فيما اختاره الله، وانا مش هتعب نفسي ومش هجد نفسي جهد على جهد يعني. وانا كده كده منزله لكم روتينات كتيره قبل كده، وطبعا انا لسه هنزل لكم روتين كويس بتاع الشتاء. لسه طبعا ما طلعتش حاجات الشتاء وما فرشناش والحاجات دي كلها. فقلت بقى ده هيبقى فيديو لوحده كده، فاوريدي ان انا قريب هعمله، فمش هتفرق يعني. فانا قلت لكم قلت بقى ايه، بما ان النهارده بروق وكده، فيبقى وبعمل حاجات تانية، فيبقى ده جزء من يومي يعني، الترويق والاكل والمطبخ. وطبعا كان عندي كمية غسيل يعني فظيعة. انا السبت بتاع الغسيل كان مليان، وجنب السبت كان مليان يعني في الارض كده. كان مليان غسيل كتير بقى، ومطرح ما لميت الملايات، وكانت فيه كوفرتات آه، كانت عايزة تتغسل، حاجات كتير كتير كده. وطبعا مع المطر الجميل ده، فانسي اللي هو ايه، طب يا ربي اغسل ما اغسلش، طب اغسل ما اغسل. فبصراحة اليوم اللي قبله انا غسلت غسلتين، يوم المطر ده انا غسلت غسلة واحدة ودخلت المنشر جوه. فقلت خلاص بقى احطه في الطرقة كده، والصبح لو لقيت الدنيا حلوة يعني يطلع، ما عنديش مشكلة. يعني اطلعه كده يشم هوا وشمس وكده، عشان برضو ما يبقاش ما دخلوش شمس وكده. فانا اصلا شمس ايه انا عندي بقالي 3 ايام مفيش شمس بتهوب ناحيتنا، فالحمد لله، الحمد لله رب العالمين. فقلت بقى ايه، نروق كده و حاجات خفيفة. انا ما كانش النهاردة عندي حاجات كتيرة قوي، هو أنا بس كان ترويق الصالة اللي كان فاضل بالمطبخ فايه قلت كمان هعمل معاهم اكل. ليه بقى ما تقول يعني، ما تقولوش تقولوا لي انت بتعملي اكل ليه، ما كفايه عليك الترويق. طب ما انا هقول لكم، انا بقالي فتره انا مش بقعد كتير في البيت زي ما انتوا عارفين. اوريدي الايام اللي انا ببقى مش قاعده فيها في البيت، حتى لو سايبه لهم اكل في التلاجة، مش بيحبوا يبقى الاكل ساقع ويطلعوه يسخنوه، فاهمين؟ بيحبوا الاكل يوم بيومه. فاوريدي بيجيبوا اكل جاهز من بره، فمش هبقى انا كمان موجوده، وعشان هروق فكمان نجيب اكل من بره، فما ما حبيتهاش دي، فاهمين؟ فما رضيتش. بعدين اكلتنا النهارده كانت خفيفه جدا جدا وسهله، وما فيهاش اي حاجه صعبه، وانا ما كانش عندي حاجات كتيره ان انا اعملها، وانا بس كنت اوريدي مشغله الغساله. هي الصاله هي اللي اتعملت، هي والبلكونه زي ما شفتوا، وهي مسحه خفيفه. انا مسحه الاسبوع اللي فات قبل ما اروح الحدائق اصلا، بس بصراحه ما كنتش جريت الحاجه، يعني ما كنتش جريت الكنب والحاجات دي. فلما جيت حسيت ان انا متأزمه نفسيا كده، وقلت بما اني فاضيه والله اعلم انا موجوده ومش موجوده، ممكن اكون رايحه مشوار، ممكن اروح حدائق تاني بتاع كده. فقلت لا برضه عشان ما بقاش ايه الشقه مش نظيفه، فاعملها
بالمره يعني زادت نظافه لدرجه ان محمد قال لي طب يا بنتي هو انت عملتيها ليه اصلا؟ طب ما انت ده انت لسه عاملاها ما انت ما كملتيش اسبوع. قلت له معلش عشان ايه ابقى مستريحه، وانا انت عارف انا لما مجرد ان اشوف التراب قدامي انا بتنكد ازاي. قال لي طب خلاص ايه اللي يريحك اعملي. فعلا ابتديت اول يوم وخلصته، وعملت غرف البنات وغرفة البنات وأوضة ادهم واوضتي وكده. طبعا ما كنتش نقلت لنيلي الهدوم بتاعتها في الدولاب مع نور ونقلتها. واليومين دول طبعا سقع عليها، فبرضه ابتديت ان انا اشتلها وما بلبسهاش ما بلبسهاش دلوقتي صيفي خالص. ف آه، ابتديت ان انا كنت بلبسها خريفي. بعد كده لما ابتدت بقى تمطر والكلام ده كله واحسها ان هي ايديها ساقعه، فابتديت ان انا خلاص انا اوريدي شتت لها. بس هي وان بيس بس، يعني انا بلبسها التيشيرت او الهودي بكم وبنطلون ميلتون بس. يعني بقى مش لسه بقى لبستها طقم الدفايه تبقى من تحت وكده، لا. وهنا طبعا دخلت بقى ايه بعد ما خلصت قلت اجهز الكفته. كنت تبلتها وظبطتها بس ما كنتش ايه لسه بصراحة صبعتها يعني. وهنا كان محمد كلمني وقال لي انا خلاص ايه خلصت شغل وجاي في الطريق. قلت له خلاص تمام، عقبال ما تيجي باذن الله يكون ايه خلصت الاكل. فعلا ابتديت ان انا اجهز الكفتة كده واصبعها، وشغلت الفرن يسخن عقبال ما اخلص الصينية. وايه وكمان كانت الغسالة شغالة، كنت بغسل الكوفرتات. وكمان معلقة على البوتاجاز من فوق حاطة البطاطس تتحمر. كنت بحمر بطاطس وبجهز لصلصة المكرونة. سلقت المكرونة وانا قبل ما اشتغل في الصالة وجهزتها، وقلت ايه يبقى على الصلصة على طول، يعني حاجات اللي هي سريعة. هنا البطاطس خلاص اتحمرت وبحط عليها ملح وفلفل وشوية كمون. وجهزت بقى في الطحينة. والكفتة انا بسيبها بالظبط تلت ساعة بتكون استوت الدنيا تمام. وشها كمان احمر خلاص، بحس ان وشها لا لسه عايز لون تاني. بفتح الشواية دقيقتين بالظبط، مجرد دقيقتين تاخد اللون بتاعها، وبطلعها بقى زي ما هتشوفوها دلوقتي كده. خلاص الطحينة انا بحط عليها ملح وكمون ورشة بهارات وفلفل شطة حمرا يعني، والمية السخنة وليمون وخل. بس كده، ما بحطش بقى زيت لان اوريدي الطحينة بيبقى فيها زيت. وبقلبهم وبعمل القوام اللي انا بحبه. ولما بسيبها كمان بتتقل شويه، فدي الكميه اللي انا كنت محتاجاها وكمان القوام اللي انا كنت محتاجاه. فبس خلاص انا دي الطحينه بتاعتي مش محتاجه اي افتكاسه. وبرضه عملتها معاكم قبل كده كتير، وعملت معاكم الكفته قبل كده كتير والمكرونه وكل حاجه الحمد لله يعني. وهنا بقى خلاص كانت استوت، وقلت ايه اطلع الصينيه التانية واحطهم كلهم مع بعض. فعلا حطيتهم كلهم وكنت ولعت على فحمية وحطيتها بقى، وحطيت عليها رشة زيت وبكتمها كده بالصينية وبالفوطة كمان علشان مفيش اي بخار يطلع بره او دخنة تطلع بره، عشان تتشربها كلها لحد ما اغرف. وبعد ما غرفت بقى ده شكل اكلي بألف هنا وشفا. طبعا اكلت وقعدت انتخت خمسة وشربت الشاي. بعد كده قمت ايه اشوف المطبخ اللي كان ما يعلم به الا ربنا. كان يعني المواعين دي يوم كامل، تجميعة يوم كامل يا جماعة، وحياة ربنا من ساعة ما صحيت من النوم لحد ما دخلت المطبخ. كل ما استخدم كوباية او حاجة او حد يستخدم كوباية او حاجة، وطبعا البوتاجاز كان متبهدل، كل حاجة كانت متبهدلة. فقلت لا ما بدهاش بقى. وانا طبعا بقالي كتير قوي ما عملتش معاكم روتين في المطبخ كده وما غسلناش المواعين ودردشنا سوا بالجو الجميل الحلو اللي انا بعشقه ده. يا جماعه مين بيحب الشتاء زيي؟ انا بحس ان انا لما الشتاء بتدخل انا ببقى الحمد لله يعني يعني بحس براحه نفسيه، معرفش ليه. يمكن عشان انا مولوده في الشتاء فعشان كده بحبها، الله اعلم مش عارفه. بس انا بحب الشتاء جدا. قلت بقى ايه اغسل المواعين. انا ايه قسمت مواعيني كده الى اجزاء علشان تبقى مهندمه ومنظمه قدام عيني واعرف اغسلها بنظام. اول حاجه طبعا ببدا بالكوبايات وبخلصها كلها، وبعد ما بشطفها وبظبطها بشوف بقى إيه اللي بعده. لو في اطباق تمام، لو في الاول معالق اوكي، بعد كده الاطباق اللي هو الصيني بقى والحاجات دي. بعد كده اخر حاجه خالص انا بعمل الحلل او الصواني او الكلام ده كله. في ناس بتعكس.
في ناس بتغسل المواعين، بتخلي الكوبايات اخر حاجه، تقولك يعني اصلا ما بتحطهاش في الحوض، بس هي بتحبها في اخر حاجه. يعني انا شفت ناس كده حرفيا. او في ناس بتغسل عك عك وربك يفك كله على كله، اللي يطلع في يعني تمد ايدها في الحوض، واللي يطلع اوبا اغسل وارمي، اغسل وارمي، الكلام ده كله. انا ما بحبش الكلام. انا بحب حتى لو انا عنده ماما والله العظيم وعايزه اغسل مثلا مواعين، وفي كوم بقى مواعين، اروح مطلعاهم كده واقعد ارصصهم لها وحياة ربنا على البوتاجاز، احط الحلل على بعض واحط الصواني على بعض، واروح حاطه الطبق على بعضه، المعالق على جنب كده مع بعضها، واروح مفضيه الحوض كله وغسلاه، واروح حاطه فيه لو في كوبايات بقى اروح ابتدي احطها، وهكذا بقى. الكوبايات تجر اطباق، تجر معالق، تجر حلل، نغسل البوتاجاز، نكنس الارض، نلم الزباله، شكرا ودمتم. حتى ماما بتعمل يعني احنا تعودنا كده، هي امي عودتنا كده. ف خلاص اتعودت الف ب، ما فيهاش حاجه تانية، ما فيش. فعلا بحب انا النظام حلو وبيريح بصراحه. إيه، تعالوا بقى نتكلم شويه على البراند كاب. انتوا سألتوني كتير عليه، وانا على فكرة نزلت لكم اللينك بتاعه. يا جماعة البراند كاب انا مش مجرد عشان تبقوا عارفين، انا مش مجرد ان انا اخدته مرة واحدة، لا. او علبة واحدة او كده، لا، انا قعدت فترة. يعني انتوا لو تلاحظوا انا قعدت فترة، انا قعدت حوالي 4 شهور. كنت باخد فيه يعني 4 شهور 5 شهور كده، مدة كبيرة مش صغيرة، مش مجرد علبة ولا اتنين. انا اخدت كورس كامل، اخدت كورس كامل. كنت مثلا كان هم عاملين عرض، لو اخدت علبتين تاخدي معاهم التالتة فور فري، هي هدية. فكنت باخد العلبة كانت ب600، فما اجي اقول لها مثلا عايزة علبتين، فتبعت لي 3 وتاخد 1200 زي ما هما. فتقولي لا هتاخدي فهي اصلا صاحبتي، فاهمين؟ فبتقولي انا ما بعملش كده مع اي حد، بس عشان انتي صديقة عمري. فعشان كده انتوا دايما تقولوا لي طب هي ايه الشركة، طب هي إيه؟ مش انا اصلا معيش رقم للشركة، بس انا معايا رقم دكتورة التغذية، ومعايا رقم صاحبتي، عشان هي صاحبتي وهي شغالة فيها. والدكتورة التغذية دي اصلا صاحبة صاحبتي، فاهمين؟ فهي عرفتني عليها وقالت لي تعاملي معاها والكلام ده كله، وهي هتظبط معاكي الدنيا. وهم على فكرة بيعملوا كده مع اي حد، تمام؟ مش عشان بس هي صاحبتي وواسطة بقى والكلام ده كله، لا خالص. اهم حاجة غسل المواعين بذمة. انا يعني بصوا الالمونيا دي مجنناني مجنناني. يعني ماما الله يمسيها بالخير اكيد بتتفرج عليا، يعني تقول ايه ايه, إيه؟ انت كاتعه، انت كاتعه، ما بتعرفيش تغسلي المواعين، تقعد تعملي كده. عشان ماما ربنا يا رب يديها الصحه وطولة العمر ويخليها لينا. امي دايما مواعينها الله اكبر الله اكبر الله اكبر في عيني يعني، بتبرق كده، الله اكبر. يعني ده مش بشهادتي بس، ده بشهادة العيلة كلها. فان انا تقريبا غسيل مواعيني انا بالنسبة لامي اللي هو انتي كاتعة، انتي ما بتعرفيش تغسلي، انتي معفنة، اللي هو كده يا ماما ما هي بتلمع، لا مش نفس لمعة امي، فاهمين؟ فهي اتعودت. بس والله بحاول بقى دلوقتي، ابتديت ان انا اوصل او احاول ان انا اوصل للتون بتاع ماما يعني. ربنا يا رب يديها الصحه ويخليها لينا حبيبه قلبي. نورة يا ست الكل، لو بتتفرجي علينا وتسمعين طبعا بتتفرجي علينا وتسمعنا والكومنت بتاعها بتاع كل فيديو اللي انا بستناه بدعوتها الحلوه لينا، ربنا يخليها لينا يا رب وما نحرمش منها ابدا ابدا ابدا. ندخل بقى على البوتاجاز الحليوه ده. غسلته صعبة شويتين، بس ايه، انا والله العظيم انا لولا الملامة انا فعلا، عشان انا يعني جسمي مش مرتاح ولا اي حاجة خالص، وتعبانة وبدخل من هنا على هنا على هنا على هنا على هنا، عارفين انتوا الكلام ده. ما كانش فيه حل ان انا ادعك بذمة وضمير، فاللي هو ايه، انا دعكت اللي بحس ان انا ارضى نفسيا، بس في ذمة وضمير ما كانش فيه اي ذمة وضمير بصراحة. فالحمد لله يعني الحمد لله. المهم بقى اكمل لكم في البراند كاب. عشان ما تقعدوش تقولوا لي عشان صاحبتك وواسطه وجايبه لك حاجه، لا هي اكيد مش عامله لي منتج مخصوص
تمام، هو المنتج اللي في الشركه هو اللي بيتباع لكل الناس. بس هي مثلا كانت بتعمل معايا اوفر، كانت مثلا مندوب الشحن بيجي مش بدفع شحن. فاهمين اللي هو الحاجات البسيطه اللي ما بين الصحاب يعني. انما المنتج هو بس طبعا علشان اخده هي بتسأل طول، وزن، متجوزة ولا لأ، في حمل ولا لأ، في رضاعة ولا لأ، مش عارف هتخلفي تاني كل في تفاصيل كتيرة قوي. فهي بتقعد بقى تسألك أسئلة، وعايزة توصلي لوزن ايه والكلام ده كله. فبناء على اللي انت عايزة توصليه تقولك انت مثلا هناخد عبوتين، هناخد 3، هناخد مش عارف ايه. هي هتقولك مثلا في اول شهر هتنزلي 10، بعد كده مش عارف كذا، بعد كده انت عايزة 10 يبقى شهر، اوكي يبقى انت خدي علبة حلوة قوي. مش عايزة اكتر، طب لا هنزود هيبقوا شهرين فتاخدي عبوتين. فاهمين اللي هو كده. فانا على حسب ان انا كنت كتير قوي بصراحة. فخدت قلت لها لا انا عايزة ابقى كذا. فقالت لي خلاص هناخد كذا وكذا وهنمشي لفترة كذا. انا ما عنديش مشكلة طالما انت كان عندك النية وعندك الارادة. خلاص انا خدت الموضوع جد بصراحة ومشيت فيه وكملت. كملت ال5 شهور دايركت ورا بعض، ما وقفتش مع اللي هو لا، ما اللي هو ايه، ما مش اللي هو مشيت على سطر وسبت سطر، لا بصراحة ما حبيتش ان انا اعمل كده. ان انا داخله الموضوع ده، انا داخله تحدي ما بيني وما بين نفسي، وفي نفس الوقت اللي هو انتظم، انا عايزه انتظم. انا كده خلصت المطبخ يا ولاد، وكان الحمد لله وزي الفل، وبقى زي الفل، وكان فله وبقى فلتين، اللهم لك الحمد والشكر. خلصت بقى بعد تعب يوم طويل ومشقه. نشرب بقى حاجة، نعمل حاجة سخنة نشربها ونقعد نأنتخ ونسترخي. وانا ممكن اكون رغيت في حاجات كتيرة قوي ملهاش علاقة بالتنظيف، بس انا قلت ايه، مش لازم ان انا اقول لكم بالتفاصيل، انتوا عارفين انا بعمل ايه كل مرة. بس نفتح مواضيع، لو عايزين اي مواضيع ان انا افتحها معاكم بعد كده انا بعمل اي روتينات، اقترحوا عليا في الكومنتات، وانا اخد بيها ان شاء الله واعملها معاكم. ولو عايزين نعمل بس مباشر قريبا، لاني بقالي كتير قوي ما طلعتش معاكم لايف، فنعمل لايف مع بعض. ولو حابين ان انتوا تعرفوا اكتر عن البراند كاب ونتكلم عنه قولوا لي برضو، ومفيش مشكله. لو عايزين انزل لكم اللينك تاني بتاع القناه، بتاع الصفحه، سوري، بتاع الصفحه بتاعتهم. بس ان انا انزل ارقام وتليفونات وكده دي صعبه شويه. فيا رب يكون الفيديو عجبكم، انتظروني فيديو جديد. باي باي.